عسلامة، اهلا وسهلا بكم. نتقابلوا معكم من جديد على موزايك اف ام بوانيت باش نتستيو ونحكيو على برودوي جديد يتلانسا في تونس. سي ان برودوي اللي تم تخصيص اون كونفيرونس دو بريس الجمعة اللي فاتت للحديث عليه، حكينا عليه في هاي تك زاد على موزايك اف ام. واليوم كما وعدناكم في هاي تك نتستيو البي سي هذايا، نتستيو الالترا بوك هذايا. نحكي على الالترا بوك جديد نتاع ازوس، نحكي على لو يو اكس 481. سي ان الالترا بوك جديد او دو جام بالنسبه للازوس، والالترا بوك هذا اكتشفناه في معرض كومبيوتكس في تايبي قبل الصيفيه اللي فاتت. وقتها سي ان بي سي ان الترا بوك اللي عمل الحدث، عمل البوز، على خاطر منذ سنوات شركه ازوس تخدم على اون جام نتاع دي الترا بوك يكونوا فيهم دو زيكران. خدمت على البي سي بورتابل اللي فيه ليكران في الظهر، خدمت على البي سي بورتابل اللي يكون فيه التراك باد نتاعو هو اكران. دونك كل مره تنوع، المره هذه نمشيو في كاريمون ان بي سي اللي فيه دو زيكران. ينعم دو زيكران. شنو الاكران الاولاني وكيفاش تستعملوا الاكران الثاني، شنو الخاصيات نتاع الالترا بوك هذايا، كل التفاصيل تلقاها توا في التيست على موزايك اف ام نت. موزايك اف ام، الإذاعة الأولى في تونس. دونك هذا هو الازوس يو اكس 481، هو ثاني واحد في دو الترا بوك ظهروا في تايبي كما قلت لكم بكري في كومبيوتكس، اكبر معرض في العالم خاص بالحواسيب. الاولاني هو لو زين بوك بروديو يو اكس 581، مازلنا ما نعرفوش اسكو باش يتلانسا في تونس ولا لا، لكن هذا هو الرسمي، هذا هو اللي تم الاعلان عليه وموجود رسميا في تونس. نحكيو على الترا بوك الكبر نتاعو 14 بوس، الاخر حكيت لكم عليه 15.6 بوس. نظرة على الديزاين، اللي يعرف لي الترا بوك نتاع ازوس اكيد انه باش يتاكد انه ازوس ما خرجتش على القاعده، خاطر نفس التمشي اللي ماشي فيه ازوس منذ سنوات، مع كلمه ازوس محطوطه مش في السنتر، جايه على الجنب من هنا، مع ام ميتال بروسي من الفوق، نفس الميتال موجود لهنا. ديجا بالنسبه لشركه ازوس حكيت على الالترا بوك هذايا، حكيت على روبوستيس ميليتير بالنسبه للاستعمال. سي ان الترا بوك قوي ياسر، روبوست مرمدي بلغتنا نحن، دونك يحمل الدهك، وهذا ما يعطيه ميزه مهمه برشا وهمه ياسر. دونك لهنا نلقاو بارتي لايراسيون، نلقاو دو بوند لهنا باش يركح عليهم البي سي. على جنب نلقاو شنو فما بالنسبه للي سورتي، نلقاو بور يو اس بي، بور جاك، نلقاو ان ليكتور ميكرو اس دي. على جنب هذا نلقاو سورتي لهنا بالنسبه للاليمونطاسيون، نلقاو ان بور اتش دي ام اي، ان بور جاك، نلقاو بور يو اس بي تيب سي. ولهنا زاد باش نزيدوا نحكيو اكثر واكثر على الديزاين، على خاطر الديزاين بالنسبه للاستعمال، لكن زاد بالنسبه لطريقه الفتح نتاع الالترا بوك هذا. نعاود نوريكم مره اخرى. لاحظوا كيفاش البارتي هذه كيفاش باش تتهز. فوالا علاش؟ خاطر لهنا نحكيو على الشارنير ايرغو ليفت. شوفوا كيفاش لهنا سي اون شارنير اللي تهز البارتي اللوطانيه لهنا باش نجم يكون فما اكثر سهوله في استعمال الكلافي. وبالطبيعه لهنا ماهوش خفيه عليكم كيفاش انه فما يعني حاجات اللي تتبدل بالنسبه للاستعمال نتاع يعني البي سي هذايا مقارنه بشنو موجود بشنو مستانسين. علاش؟ خاطر عندنا لهنا ان الاكران هذايا الريزوليسيون نتاعو 3840 x 2160 بيكسل، سي ان اكران دو 14 بوس. بالنسبه لهنا نلقاو ان دوزيام اكران، نحكيو لهنا على السكرين باد بلس، يعني اكران دو 12.6 بوس كيما قلت لكم اللي فيه برشا خاصيات. ديجا سي ان اكران تاكتيل. لهنا مثلا كي نوريكم شوفوا لي راكورسي، نلقاو لي راكورسي نتاع لي زابليكاسيون ولا الحاجات اللي تحبوا تستعملوها. هنا فما سبوتيفاي، فما ماي ازوس، فما مثلا الكالكولاتريس مثلا لهنا، دونك باش تعمل العمليات الحسابيه. لكن زاد الاكران هذا يعطي امكانيه نتاع كونفور اكثر للاستعمال. مثلا اذا كان انا نحل الدوسيه هذايا، نجم نهبط الدوسيه هذايا كسوا نحطه بطريقه عاديه
او نجم كريمون نحكم في لومبلاسمون نتاعو لهنا ويولي عنده لومبلاسمون نتاعو فيكس على جنب، مع العلم انه في الاطار هذا نجموا نستعملوا البي سي هكايا يعني بتروا فيناتر لاصقين في بعضهم. دونك هذا بالنسبه للخاصيه نتاع الاكران هذا السكرين باد اللي نجم يخليك مثلا تستعمل فوتوشوب، نجم يخليك يعني يعطيك اكثر كونفور بالنسبه للاستعمال، وهذه حاجه جديده اللي خلت شركه ازوس تهبط الاكران تهبط سامحوني الكلافي اللوطه لهنا يتبدل الريبارتيسيون التقليديه، ما عادش عندنا ان كلافي ماخذ الكبر نتاع البارتي الوطنيه وفي ان تراك باد في الوسط هاو الكلافي، مع العلم انه وقت تطلع البارتي الوطنيه عن طريق الشارنير ايرجو ليفت تولي فما سهوله اكثر واكبر بالنسبه لاستعمال الكلافي يعني بالطريقه اللي مستانسين بها عاديا يعني. دونك لهنا هذا بالنسبه للريبارتيسيون جديده، مع العلم انه تنجم تتحكم انك انت تنجم تعمل ديزاكتيفي البارتي هذايا، تنجم تسمع موزيك وتعمل دي راكورسي تاع دي زابليكاسيون لهنا. دونك فما اكثر دي اوبسيون بالنسبه للاستعمال وتجربه جديده بالنسبه للاستعمال. دونك البي سي هذا اليو اكس 481 كوتي يعني هارد فيه 16 جيجا دو رام وفيه كما قلت لكم البروسيسور انتل كور اي 7 10 جينيراسيون مع الكارت جرافيك جي فورس ام اكس 250. هذه هي الكونفيغوراسيون مع 1 تيرا اس اس دي. دونك بالنسبه للاستعمال وبالنسبه للبوا يوزن كيلو 800 جرام. دونك بالنسبه للبوا نتاعو كوتي ديمونسيون 323 ملم في 300 وفي 223 وفي 19 ملم. دونك بالنسبه للديمونسيون نتاع البي سي هذايا، مع العلم انه فما حاجه انا نسيت ما قلت لكمش بالنسبه للسكرين باد، هو كومباتيبل افيك لي ستيلي باش تبدا الامور واضحه. سي ان تراك باد اللي تنجم ولا سي ان اكران تكتيل اللي تنجم تستعمل ستيلي. كوتي سيكوريتي زاد شركه ازوس استعملت الكاميرا انفراروج، هي كاميرا كومباتيبل مع الريكونيسانس فاسيال نتاع ويندوز، نحكي على الويندوز هيلو. كوتي كونيكتيفيتي زاد البي سي هذايا الالترا بوك هذايا يسبورتي مثلا الواي فاي 6. دونك كونيكتيفيتي ultra rapide تمشي حتى لل 2.4 جيجا مع الواي فاي 802.11 اكس. دونك لي نورم جدد نتاع الواي فاي موجودين فيه. نعملوا طلع جوست باش نتاكدوا من شنو فما بالنسبه للبي سي هذايا كوتي يعني خاصيات وشنو نستناو نشوفوا لهنا كيفاش تحلت ديجا لهنا الفناتر. دونك فوالا سي هذه الكونفيغوراسيون اللي موجوده في تونس باش تبدا الامور واضحه. دونك انتل كور اي 7 سي بي يو 10510 يو، دونك كادونسي à 1.8 جيجا هرتز، 16 جيجا دو رام، un Windows 10 64 بيتس. دونك بالنسبه للاستعمال مع تجربه جربت شويه بالنسبه للاستعمال البي سي هذا مع فيلم، خاطر انا واحد من الناس جو كونسوم زاد تو سكي كونتوني ملتي ميديا، فما تجربه ممتازه بالنسبه للصوت. برشا اكيد باش يقولوا منين يخرج الصوت، لكن كي نجيو لهنا نلاحظوا انه الصوت يخرج من البارتي هذه. دونك فوالا هذه البارتي اللي يخرج منها الصوت، لذلك علاش الصوت يجي من قدام. دونك فوالا هذا بالنسبه للنظره على ان الترا بوك اللي كيف ما قلت لكم سي ان الترا بوك مهم جدا. علاش؟ خاطر يهمنا زاد انه يكون في تونس فما لي الترا بوك اود جام واللي يكونوا غاليين شويه نوعا ما بالنسبه للسوم، لكن سي ان الترا بوك زاد اللي يساعد برشا حتى لي جيمرز، خاطر سي ان الترا بوك اللي قوي ياسر كوتي بيرفورمانس. هذاك علاش الشركه
حاول تحكي مع الناس الكل زاده بالنسبه لاستعمال الالترا بوك هذايا باش يكون فما اكثر سيبل بالنسبه للاستعمال نتاعو. دونك فوالا شوفوا نفس اللي تنجم تعملوا على الاكران هذايا موجود على الاكران الصغير هذايا مع الكاليتي بصراحه تمام نتاع الالوان هذايا خاطر سي اون كاليتي يعني الترا بريسيز كيما حكات شركه ازوس بالنسبه للالوان والريبارتيسيون نتاع الالوان vu que الريزوليسيون نتاع البي سي دي نتاع الالترا بوك هذايا سي اون ريزوليسيون كبيره ياسر ومهمه ياسر. دونك فوالا نظره صغيره حبيت نبارتاجيها معكم بالنسبه للالترا بوك هذايا. موجود في تونس، تحبوا تاخذوا كل التفاصيل عليه تسمعوا هايتيك والحوار اللي عملناه مع عدنان الجميلي ديريكتور نتاع بيرو ازوس تونس اللي حكى لنا بكل التفاصيل على البي سي هذايا، على اللونسمون المرتقب زاد شنو نستناو بالنسبه للجام تاف والجام روج اللي يخصوا لي بي سي جيمرز، على شنو نستناو بالنسبه للزولترا بوك خاطر فما واحد اخر باش يتلانسى في خلال ايامات. كالعاده نتقابلوا معكم ان شاء الله على موزايك اف ام، نحكيو كالعاده على لي تيست وعلى لي نوفوتي بالنسبه للي بي سي و لي سمارت فون والتكنولوجيا بصفه عامه على السيت نتاعنا www.mosaicfm.net، ولا يوميا على الاذاعه تسمعونا 6:30 في هايتك. حكينا لكم اليوم على الالترا بوك نتاع ازوس لو يو اكس 481 اللي تم اطلاقه رسميا الجمعه هذه في تونس. هذه وقفتنا اليوم، هذا التيست نتاعنا اليوم. نتقابلوا معكم ان شاء الله في فرص واحده اخرى نحكيو تكنولوجيا كالعاده على موزايك اف ام.